السلام عليكم دكتور. وعليكم السلام حبيب قلبي. دكتور، هاي الكشفيه. فدوى قلبك، الله يخليك ان شاء الله، وشافه ان شاء الله حبيبي. الله يخليك دكتور، وهاي التحاليل على مود رجليك. ان شاء الله ان شاء الله. ما شاء الله، تعال جيب كرسي، استريح يمي، استريح يمي. ما شاء الله ما شاء الله، ترى ليش جاي دكتور انت اصلا؟ ماكو شيء ان شاء الله. ماكو شيء، بس رجلك توجعك مو؟ بس رجلي الحمد لله. سهلة سهلة، اسجل لك علاج بسيط. دكتور ما اريد. تعال يمي حبيبي تعال. رحم الله والديك. علاج بسيط. ما اريد هواي حد. عندك حساسية من البنسلين؟ لا ما عندي. سهلة يا حبيبي، هاي العلاج مالتك ومشافى ان شاء الله، بقى تركيا هنا احلى حبيبي. طيب بوسه. عيون دكتور. لا ان شاء الله مشافى ما بيك شيء. فدوى قلبك دكتور، رحم الله والديك. تدلل تدلل. السلام عليكم دكتور. دكتور هاي فضني فضني على السريع، يلا على السريع فضني. رجلي توجعني وهاي التحاليل جبتها دكتور. جيبها جيبها، روح هناك يلا اقعد روح. تعال تعال تعال، اشوف انت ليش عايش اصلا؟ دكتور بس انت ليش عايش؟ رجلك توجعك؟ اي بس رجلي. قصوا رجليك. لا لا دكتور دخيلك، قصوا رجليك. اصبر يا اخي اصبر. دكتور رجلي على مودك اني. لا دكتور قصوا رجليك. لا لا دكتور، دكتور فدوه. الصبعه اقطمون. الساعة مالته وقتك، الساعة مالته وقتك. فدوه دكتور، فدوه دكتور.